السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. فقبل ما نبداو الفيديو ديالنا نصليو على نبينا، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم البنات كيف ما كتلاحظوا معايا غادي نحضر معكم هكا واحد الكغاتان اللي كيجي بالبطاطا، كيجي رائع وكيجي معلك بواحد الحشوه اللي كتجي الوسط كتجي معلكه حتى هي كذلك كيف ما كتلاحظوا معايا هنا. ف هنا البنات راه كان مازال سخون بزاف، فصراحه ملي برد بردات هذيك البطاطا اللي درنا اللي فرشنا لتحت وجات بحال شي بطاكيش، جا رائع صراحه، جا واعر. نتمنى تجربوه وتردوا ليا في الكومونتيرات، وما تنساونيش من اللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم. فندوزو المقادير على بركه الله. هنايا عندي شويه ديال الصدر ديال الدجاج، تقدروا تستعملوا لا داند او لا كفته اللي كتبغيو. وعندي واحد الفلفله اللي مقطعه، نقيتها وقطعتها، درت واحد نص فلفله كبيره كانت تبقات ليا من واحد الحشوه، ودرت واحد الفلفله صغيره صافي. وعندي تما واحد البصله اللي كبيره حتى هي كذلك. وعندي هنايا البطاطس اللي نقيتها وغسلتها بطبيعه الحال، وغادي نسلقها في الماء مع شويه ديال الملحه وشويه ديال زيت الزيتون. انا سلقتها تما، درت الماء غليان، كنت حاطه داك الماء كيغلي وسلقتها فيه باش هكا كنسرعوا العمليه ديال السلق. وتقدروا البنات تفوروها الا ما بغيتوش مثلا تسلقوها في الماء. فغادي ندوز هنايا باش غادي نحضر هذيك الحشوه اللي قلت لكم غنوضعوا في الوسط. هنايا غادي نحتاج هاد البصله اللي كبيره، غادي نقطعها هكا شرائح اللي طوالين. تقدروا تقطعوها مكعبات اولا ديروا كيف ما درت انا. فغادي ناخذ هكا المقيله ديالي، غادي نوضع فيها البصل، وغادي نوضع فيها شويه ديال الزيت. كيف ما كتشوفوا تما راه كنحاول نفرتيت هذاك البصله باش كتجيني يعني بحال كتعسل لينا هذيك البصله. غادي نوضع عليها هنايا شويه ديال زيت الزيتون اولا الزيت البلديه، وغادي ندير كذلك واحد المعلقه ديال الزبده. فصدقوني راه ملي كتشحروا هكا الحشوات ديالكم مع شويه ديال الزبده مخلطه مع الزيت راه كتجي رائعه، كتطلق واحد النسمه واعره. البنات غير جربوها وجربوا هذا الكغطان هذا، انا متاكده غادي يعجبكم، ما غاديش يبقى يخطاكم، غتبقاو ديما ديروه، يعني غتوليو تفكروا في كغطان غيجيكم هذا في بالكم. صافي غادي ناخذ هنايا الفلفله اللي غادي نقطع حتى هي كذلك. البوطه البنات راني ناقصه ليها على البصله، ناقصه ليها ومغطياها باش هكا ديك البصله ديالنا كتعرق وكتدبال. صافي هنايا غادي نقرد كما قلت لكم الفلفله المكعبات باش غادي نضيفها هكا على البصله ديالنا. وغادي نضيف كذلك شويه ديال الفلفله حمراء اللي انا كنت ديجا مقطعاها ودايرها كذلك في المجمد. فهنايا غادي نضيف كما قلت لكم الفلفله من بعد ما تذهبت لينا شويه ديك البصله كيف ما كتشوفوا وتلقات راسها. فراه ما درتش ليها الملح البنات، راني درت غير الزيت، ما بغيتش ندير التوابل حتى غادي نضيف الدجاج ان شاء الله، عاد غادي ندير التوابل كامله من الفوق. صافي هنايا غادي نوضع كيف ما قلت لكم ديك الفلفل الاحمر اللي كان عندي في المجمد، وغادي نحرك المكونات هكا كاملين ونغطي عليهم كذلك باش يدبل لينا حتى داك الفلفل وكيطلق لينا راسو. بالنسبه لهاد الحشوه البنات اولا هاد ما عرفتش صراحه شنو نقول لها، المهم حشوه كتجي الوسط، فتقدروا تغيروا فيها بطبيعه الحال، ديروا زعما الحوايج اللي كيعجبوكم. تقدروا ديروا حتى واحد الجزره محكوكه، تقدروا ديروا واحد الكورجيطه محكوكه، يعني الخضر اللي كيعجبكم. كاين اللي ما كيبغيوش وليداتو هكا ياكلوا ليه الخضره، فنحاولوا ندخلوا لهم هكا الخضر في يعني في بحال هكا هاد الاكلات هادو اللي كيعجبوهم. وصافي هنا البنات من بعد ما طرخفات لي هذيك الفلفله حتى هي كذلك غادي نضيف هكا الدجاج، وغادي نضيف التوابل ديال الدجاج. تقدروا تستغناو عليهم بطبيعه الحال، هادو كيبقاو اختياريين. غادي نضيف هنايا شويه ديال الحار، وغادي نضيف الملحه والابزار. صافي هادو هما التوابل اللي درت. غادي نضيف كذلك شويه ديال الثوم بودره، كيف ما قلت لكم الثوم بودره اولا هذا اولا التوابل ديال الدجاج فكيبقاو اختياريين. اولا الا بغيتو تضيفوا واحد الفص ديال الثوم يكون صغير ضيفوه هكا مع البصل في الاول باش كيتشحر وكيطلق.
صافي هنايا غادي نحضر الصوص بيشاميل. هنايا راني دايره الزبده كدوب، وضفت عليها معلقه ديال النشا. تقدروا ديروا الدقيقه البنات كيف ما تقدروا ديروا هكا النشا كيف ما درت انا. المهم راني صوص بيشاميل حضرتها معكم شحال من مره. صافي كنحاولوا كنحمروا هذيك ديك النشا مع ديك الزبيده، وكان نزيدوا عليهم البيض. هنايا في نفس الوقت راني واضعه البطاطس كتسلق عفوا بغيت نقول لكم كتقلى، وواضعه كذلك ديك المقلاة كنشحر فيها يعني يدهنا. راكم عارفين ملي كندخلوا الكوزينه راه كنديروا يدهنا. صافي هنايا غادي نحاول نضيف داك الحليب على ديك الزبده والنشا، اولا كما قلت لكم تقدروا تضيفوا كذلك الدقيق. فداك الحليب البنات راه باقا غادي نضيف عليه، ما غاديش نضيف غير ديك الكميه. هنا البنات غنرجعوا الحشوه من بعد ما تشحرات لينا ويعني طاب لينا هذاك الدجاج. غادي نضيف عليهم هنايا واحد الملعقه ديال الجبن الطري. تقدروا ديروا يعني الشرائح ديال الجبن، وتقدروا ديروا الفرماج حمر، ديروا شويه ديال الموتزاريلا، لكم الاختيار. تقدروا تضيفوا الجبن مثلثات او الجبن مربعات، يعني اللي كيعجبكم ضيفوه. صافي هنايا غادي نضيف الحليب كذلك على ديك لاصوص. المهم غادي نبقاو نحركوا فيها حتى كتعقد، ومن بعد ما بدات كتقال ضفت عليها شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، وضفت عليها كذلك شويه ديال الجبن. صافي هنا البنات من بعد ما تسلقات لينا البطاطا ووجدنا يعني وجدنا الحشوه ووجدنا كذلك لاصوص بيشاميل، غادي ندوزو باش غادي نمعسو هاد البطاطا ديالنا. هنايا ضفت عليها شويه ديال الملحه، ولكن البنات المهم خذوا الملحه بعين الاعتبار انكم سلقتوها فيه. المهم انا جات هي هذيك، المهم ملي كتكوني شاده العبار في يدك راه كيكون كلشي باين. صافي هنايا غادي نضيف شويه ديال الربيع كذلك، وغادي نضيف شويه ديال الابزار، وغنضيف كذلك شويه ديال الحار اللي كيبقى اختياري. تقدروا تضيفوه تقدروا ما تضيفوش. انا غادي ندير شويه ديال زيت الزيتون، وغادي نضيف كذلك الجبن اللي كيبقى حتى هو اختياري في هذه المرحله. غادي نضيف واحد 2 ملاعق كبيره ديال الجبن الطري. تقدروا تضيفوه كما قلت لكم، تقدروا ما تضيفوش اولا تستعملوا غير الجبن المثلث. فهاد الجبن هذا كيعطي لنا ديك الطراوه ديال البطاطس، كتبقى طريه، كتجي من الداخل، كتجي واعره من الداخل، وكيعطيها كذلك البنه. المهم هنا من بعد ما معست هذيك البطاطس كامله غادي ناخذ هكا المول اللي غادي ندخل الفران. استعملوا اي مول كيتوفر لكم، وغادي ندهنوه شويه بالزبده كيف ما كتشوفوا. غندهنوها هكا مزيان بالزبده، وغندهنو كذلك من الجوانب باش هذيك البطاطس كتحمر وكتاخذ لينا واحد اللون مذهب. وغادي ندوز هنا باش يعني كنحط هذيك البطاطس وكنحاول نسرحها في المول، بحال كندير شي بحال كنسرح في شي عجينه. غنحاول نسرحها في المول كامل ونطلعها كذلك شويه للجناب. المهم البنات البطاطس كتبقى على حساب المول اللي عندكم، واش غتستعملوا مول كبير اولا مول صغير، وكيبقى على حساب عدد افراد العائله ديالكم، واش يعني واش ناس كثار اولا قلال، على حساب البطاطا. كيف ما كتشوفوا هنايا غادي نسرحها مزيان، غادي نحاول نعمر كاع دوك الفراغات هكا ونسرحها مزيان، نحاول نطلعها شويه من الجوانب. كيف ما قلت لكم كتجي بحال شي بطاكيش. تقدروا في هذه المرحله البنات تدخلوها شويه للفران حتى كتشد راسها، وعاد تعاودوا تخرجوها يعني وتعمروها بالحشوه ديالكم. فانا عمرتها يعني في خطره واحده ودخلتها للفران يعني مره واحده. صافي هنايا غادي ندير واحد شويه ديال صوص بيشاميل، ماشي كامله، غندير غير النصف، غنسرحها على ديك البطاطس كامله، وغادي نوضع هذيك الحشوه اللي درنا. فهنايا صراحه ما رديتش البال مع التصوير، ما كانش المول كيبان كامل، حتى من بعد عاد رديت البال.
صافي غادي نسرح هكا ديك الحشوه كامله في الوسط، وغادي نحاول هكا نبدا نضيف هذيك البطاطس اللي تبقات من الفوق. يعني ما نديروش البطاطس كامله لتحت، اولا تقدروا ديروها البنات الا بغيتوا مثلا تبقى الحشوه باينه الفوق وتجيكم بحال شي كيش. يعني ديروا البطاطس كامله لتحت وديروا الحشوه وضيفوا عليها صوص بيشاميل من الفوق والفرماج. فانا هنايا يعني بحال درت بطاطا دايره كبيره معمره. صافي انايا غنحاول نوزع ديك الكميه اللي بقات ليا الفوق، ما بقاش ليا بزاف، المهم حاولت ندير غير داكشي اللي تبقى. صافي وكنضيف عليها لاصوص بيشاميل، وغادي نضيف عليها الجبن كذلك من الفوق. في هاد الاثناء البنات راني شاعله الفران باش كيسخن. هاد الكاطان البنات ما كيبغيش تنقصوا ليه العافيه، كيبغي الفران يكون سخون والعافيه تكون يعني متوسطه، باش ملي كتدخلوه راه كلشي طايب البنات، راه عندنا البطاطس طايبه كلشي طايب. يعني بغينا حنا غير هذاك الفرماج يذوب ويتحمروا لينا المكونات ويتجانسوا مع بعضياتهم، يعني يطلقوا لينا البنه ديالهم مجموعين. فكما قلت لكم ديروا النار تكون متوسطه، ما ديروش النار مهيله البنات، باش ما غاديش باش ما يتميهش لكم باش ما يتميهش لكم هكا الكراتان ديالكم ويجي طالق الماء. صافي هنايا كيف ما قلت لكم راني ضفت عليه هذيك صوص بيشاميل وضفت عليه الفرماج وغادي ندخلو للفران. كيف ما قلت لكم ضروري النار تكون متوسطه البنات، شعلوا عليه كاع نتوما من الفوق لتحت. انا صراحه شعلت عليه غير من التحت والنار كانت متوسطه وقريبه يعني فايته متوسطه شويه، وحتى بدا كيبان ليا هكا تحمر. راه انا خليته الفوق البنات حتى تحمر هكا من الفوق، يعني دازت لي التحميره من الجناب وتحمر من الفوق، عاد هبطوا لتحت باش خدا هكا واحد اللون ذهبي غير من الفوق شويه وخرجته وبالصحه والراحه. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم وبالتشجيعات ديالكم في الكومونتيرات هكا باش كتشجعوني وكنحط لكم وصفات اكثر واكثر. صافي هنا كنوصل للنهايه ديال الفيديو، كنقول لكم بالصحه والراحه وشكرا على المشاهده وتهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.